Häufiger, häufiger Fehler von Marokkanern. يعني أخطاء اللي كيطيحوا فيهم مغاربة بزاف بزاف المرات. عندنا أول جملة اللي غنركز عليها هي مثلا إذا بغيتي تقول أنا مشي بالألمانية، أنا مشي، شنو كتقول؟ أنا مشي في الحاضر هي Ich gehe، ياك؟ ولكن شنو كيقولوا الناس؟ يعني بعض الناس ماشي غير مغاربة، كاع أجنبيين منهم كاين الناس اللي كيقولوا Ich bin gehen مثلا، كيبغيو يقولوا أنا ماشي، كيقولوا Ich bin gehen. علاش كيقولوها؟ حيتاش يعني كيقولوا Ich bin gehen ولا Ich bin gehe بحال هيدا. أوبس، علاش كيقولوها؟ حيتاش كيجيب لهم الله باللي بالألمانية ملي كنقولوا شي جملة في أي الوقت، واش كنهضروا على الماضي ولا الحاضر ولا المستقبل، كنزيدوا ال Verb sein. يا bin هي من Verb sein، من فعل sein يعني أكون. علاش كيجيب لهم الله؟ حيتاش في الماضي فعلا كنقولوا ich bin gegangen، كنزيدوا sein، كنقولوا ich bin gegangen أنا مشيت في الماضي. في المستقبل كنقولوا ich werde gehen، عاود كنزيدوا sein في المستقبل ich werde gehen، كنزيدوا هاد Verb sein، هاد بجوج من Verb sein. بالحق في الحاضر يا ما كنستعملوش sein، kein sein. هذه هي يعني هذه هي صحيحة. Ich gehe, ich esse, ich laufe، أنا كناكل، أنا كنجري. ومشي ich bin gehen, ich bin essen، لا، هاد Verb sein خليوه من الماضي والمستقبل. Ich bin essen, ich bin laufen، خطأ، خطأ. في الحاضر ما كنحتاجوش Verb sein. اوكي، نساو هادشي خطأ. اوكي، تاني الخطأ اللي كيطيحوا في مغاربة ولا أجنبيين في الألمانيا هي مثلا، فراسكم أنا ما عارفاش واش أنا live ولا لا. المهم إذا كنت live غنسجل هاد الفيديو إن شاء الله. تاني خطأ هو كاين بعض الناس كيقولوا مثلا، ich bin 20 Jahre. شي واحد كيسقسيك شحال عندك في السنة، يعني على العمر ديالك، وكتقول له ich bin 20 Jahre، يعني أنا عندي 20 عام، ولا أنا 20 عام يعني حرفيا. شنو الخطأ هنايا؟ ich bin 20 Jahre هي صحيحة ولكن ناقصة واحد الحاجة. علين صحيحة، هذه خطأ. اوكي، هذه خطأ. اللي صحيحة هي ich bin أنا 20 Jahre alt. ما تنسوش هاد alt، alt، Jahre alt يعني. بحال اللي تقول انا عمري 20 سنة. okay، ما تنسوش هاد alt مهمة. Alt، Alter مثلا هي العمر. Ja. Okay. ثاني خطأ. ثالث خطأ، تقول مثلا شي واحد يسقسيك فين نتينا، تقول ich bin in Haus، ich bin in Haus، ich bin in Laden، ich bin in Spielplatz. لا، خصك تزيد Artikel. يعني شنو Artikel ديال Haus؟ شنو Artikel ديال Haus؟ هو das، يعني das Haus، و das حنايا كنعرفو كيولي dem. كيولي dem. يعني كنقولو ich bin in dem Haus. هذا موضوع ديال das كيولي dem. عندي واحد فيديو كتشرح Akkusativ Dativ، ديك الساعة فهموا علاش das كتولي dem في بعض الحالات، ولكن هنايا كتولي dem. كنقولو ich bin in dem Haus. بالحق هيدا في الحياة اليومي ديالك كتقول ملي كتهضر مع الناس كتقول ich bin im Haus، im Haus. Ups. Ich bin im Haus. كتجمع in و dem وكترجع im Haus. Ich bin im Haus، ich bin im Laden، in dem Laden في الحانوت. Ich bin im، سمحوا لي أنا قلت لكم Spielplatz، ولكن يعني فين الدراري الصغار كيلعبوا في برا، ولكن لا Spielplatz كان مثال خطأ. علاش؟ حيتاش كنقولوا im اللي كنكونوا يعني داخل شي دار ولا okay، ماشي برا. Ich bin im يعني داخل شي حاجة، مثلا سيارة يعني طوموبيلة، نقول ich bin im Auto، im im im، ماشي ich bin in Haus وصافي. دائما زيد Artikel. Okay، دائما زيدوا Artikel. قولوا اخطاء اخر، شوف واش دخل شي حد. شي خطأ آخر مثلا، ich habe gegangen، يعني بغيتي تقول أنا مشيت، أنا مشيت في الماضي، ما كتقولش ich habe gegangen، ولكن كتقول ich bin gegangen. علاش؟ حيتاش في الماضي كنستعملو verb sein، verb sein، Hilfsverb sein، يعني Hilfsverb هو verb اللي كيساعدنا، وهذا هو ال verb الحقيقي، يعني المعنى يعني المعنى المهمة هي gehen، يعني كنمشيو، ولكن هاد verb sein كيساعدنا باش نكونو جملة. بالحق في الماضي كنستعملو sein وماشي haben. علاش؟ مهم شوفوا فيديو ديالي، كان وقيلا اخر live ديالي من اللي هضرت عليكم كيفاش تكونوا جملة في الماضي. نزيدكم واحد الخطأ ونخلي فيديو ان شاء الله، نشوف رأي ديالكم واش فرحتوا باللي رجعت ولا لا، ونشوفوا واش. واش ديك الساعة نزيدكم live ولا لا. مثلا كيقولوا الناس كيقولوا ich habe kalt، انا عندي برد، كيقولوا هيدا حرفيا ich habe kalt، ولا كيبغيو يترجموا انا فيا برد، يمكن نقولوا ich habe kalt، ولكن كنقولوا mir ist kalt، mir Dativ ist kalt، هيدا كنقولوا فيا برد ومشي ich habe kalt. هادي صافي، يعني بحال اللي كتقول المهم انا فيا برد، انا اللي بارد ولا بحال هيدا، ولكن ماشي ich habe kalt انا عندي برد، لا خطأ. okay، نحبس ال live هنايا ان شاء الله ونشوف رأي ديالكم، ونتمنى عجبكم. تنشي مرة اخرى.